السلام عليكم. مرحبا بكم في لاشين علي إدوكاسيون في هذه السلسلة الدروس الخاصة بالإكسل. اليوم إن شاء الله غنشوف معكم كيفاش نصايبو لو غرافيك في الإكسل. إذا تنشوف معكم يعني لو كور ديال لانفورماتيك أو ميم طون تنشوفو لابليكاسيون ديال هادشي في الإكسل كيفاش تديرولي. إذا بالنسبة لي زيتاب دو نياج دو بوين، يعني لو نياج دو بوين يعني راه بحال لو غرافيك، يعني واحد لو تيب ديال لو غرافيك. إذا بالنسبة للخطوات هما هادو، يعني راه تيقدروا يتحطوا لكم في لي زيكزامان، مثلا تيحط لك لي زيتاب ديال كيفاش نصايبوا ان نياج دو بوين عوض مثلا لابليكاسيون ديالو في الاكسل. إذا بالنسبة لا بروميير ايتاب عندنا هنا لا سيليكسيوني دي دون. مثلا عندي واحد لو طابلو باغي نحولو لواحد لو غرافيك، اذا اول حاجه تنسيليكسيوني لي دون وتنمشي لونغلي انسيرسيون. ثالث خطوه شوازير لو تيب دو غرافيك نياج دو بوين، يعني كما قلت لكم راه كاين بزاف ديال الانواع، يعني على حساب نتا شنو باغي تصايب. ديفينير لي تيب دو غرافيك وتمشي لديسبوزيسيون. اذا نشوفوا لابليكاسيون ديال هاد لي زيتاب دو نياج دو بوين او بيان ديال لو غرافيك. اذا اول خطوه هي سيليكسيوني دي دوني، يعني سيليكسيوني لو طابلو اللي غادي نحولوه لو غرافيك وتنمشي لونغلي انسيرسيون. الى هنا في الاكسل عندنا لي زونغلي هما هادو. الا غنمشي لانسيرسيون تنمشي للغرافيك، تنشوازي هاد لو نياج دو بوين، مثلا على حساب هنايا لو غرافيك لو تيب دو غرافيك اللي مطلوب. هنا نياج دو بوين فيه حتى هو انواع، يعني تختار مثلا هذا، يعني اوتوماتيكمون تيتافيش علينا لو غرافيك. نحولو على الوسط. بالنسبه لو غرافيك هو هذا. اذا باش ناجوتيو ان تيتر ا فوتر غرافيك، الا بغيتو تزيدو مثلا واحد لو تيتر بالنسبه لهاد لو غرافيك، مثلا هاد لو طابلو مثلا فيه لو بي اي بي ديال هاد ديال هاد القراش هادو مثلا، يعني غادي نديرو بهاد العنوان ديال هاد لو غرافيك لو بي اي بي ناسيونال مثلا باغ اكزومبل. اذا اجوتي ان تيتر ا فوتر غرافيك اكتيفي لا سيكسيون اوتي دو غرافيك. اول حاجه تنديرها هي اكتيفي لا سيكسيون اوتي دو غرافيك. اذا الخطوه الاولى كليكي سور نامبورت او دون لو غرافيك، l'outil de graphique s'affiche, cliquez sur l'onglet disposition, choisir groupe étiquette. نشوف l'application ديال هاد النقطة ولا لا نوسيون. إذا قال لك هنا كليكي سور نامبورت او دون لو غرافيك، يعني يكفي أنكم تنوريك على هاد تنكليكي بيان كليك دغوا على هاد لو غرافيك، يعني تتافيش لنا هاد l'outil دو غرافيك. تمشي لديسبوزيسيون. إلا لاحظتوا هنايا لو جروب إيتيكيت عندنا لي تيتر دو غرافيك، تيتر دي زاكس، لي جون. إذا تنمشي لتيتر دو غرافيك، إذا يقول لي تيتر دو غرافيك سوبوزي سونطري أو بيان أو دوسي، يعني لتحت، يعني مثلا سونطري تيتافيش ليا هنا. نقدر نحولو هادشي راه بسيط، نجيبو هنا. هنا غنكتب مثلا كما قلت لكم لو بي اي بي، عفوا فرنسا، لو بي اي بي مثلا ناسيونال. يعني هذا هو التيتر دو غرافيك. اذا بالنسبه لهاد تراسي لا كورب داجوستومون كورب دو طوندونس، يعني بالنسبه لهاد لا كورب دو طوندونس يعني بحال داكشي ديال الستاتيستيك، يعني ديجا شفتوها في لو ستاتيستيك او بيان في لي كورب ديال لا ماكرو ايكونومي. اذا الخطوه الاولى دون اوتي دو غرافيك، تمشي لونغلي دي ديسبوزيسيون ومن بعد la troisième étape dans la courbe analyse cliquez sur courbe de tendance
cliquez autre option de la courbe de tendance, cochez et définir l'interception égale 0 et affichez l'équation sur le graphique. ديال هادو هما الخطوات يعني لي زيتاب ديال كل مثلا باغي ندير لا كورب دو طوندونس. هادو هما لي زيتاب مثلا مطلوب مني في ليكزامان ولا في مثلا واحد لو كونترول ديال لانفورماتيك. يعني هادو هما لي زيتاب. لان اول حاجه قال لي دون اوتي دو غرافيك، هي هادي اوتي دو غرافيك. يعني تنمشي لونغلي ديسبوزيسيون ولو جروب اناليز. هنا عندي courbe de tendance. شفتو هنايا قال لي autre option de la courbe de tendance. اللي مثلا اوروب افريك مثلا هنايا القاره اللي بغيت ندير لها مثلا لا كورب دو توندونس، مثلا نزيد واحد لا كورب دو توندونس. يعني شي تعطينا كتزيد تعطينا معلومات في لو غرافيك. مثلا هنايا نشوفو لافريك مثلا. هنايا قال لي لاحظتوا هنا choisir la cocher l'interception égale 0. ها هي يعني هنا تنشوفو égale 0 définir l'interception égale 0. نكوشي هاد définir l'interception égale 0 و تندير فيرمي. إلا لاحظتوا هنايا راه هي تافيشات لينا واحد لا كورب دو طوندونس خاصة مثلا لافريك. لينيير افريك هي هادي باللون الكحل. إذا هادشي اللي كاين بالنسبة لي زيتاب ديال لو غرافيك وكيفاش تنزيد واحد لو تيتر ديال لو غرافيك و لي زيتاب اوسي ديال لا كورب داجوستومون كورب دو طوندونس. ما تنساوش تشتركوا في القناة باش ديما توصلوا بالجديد. وما تنساوش تبعونا على واحد الصفحة ديالنا في الفيسبوك علي إدوكاسيون، غادي نكونوا فيها دي زيكزيرسيس افيك كوروجي دي زيكزامان aussi des vidéos. والله يوفقكم و بون شونس. السلام عليكم.